يا خبر روبنسون، خلي بالك التمساح المبتسم وراك على طول. ما تخافش يا كابتن، التمساح بقى حيوان أليف. يلا استلموا القصة الجديدة. الشجاعة دي ليها ناسها فعلا. يلا بينا على نيويورك. كل مرة يخافوا من قناع التمساح المبتسم. باجوا وصلوا مع قصة روبنسون، لكن الحلقة دي مش هتوصل لإيد السيد فلويد. لازم اوصل القصة دي بسرعة. شكرا يا جرامبستون، لو ما اتشعلقتش في حبل الشوال ده كان زمان السيد فلويد ما قدرش يستلم مني قصة روبنسون الجديدة. وفشلت المرة دي برضه. أكيد مغامرة روبنسون هتبقى قوية جدا الأسبوع ده يا سيد فلويد، ولازم هتكون عن التمساح المبتسم اللي عايش في بيته. أنا شفته بنفسي. ده شجاع جدا، اللي يعيش وحيد على جزيرة مهجورة وسط الأخطار دي كلها يبقى شجاع. كل ده كذب، كل ده كذب. الخطر الوحيد اللي ممكن يقابله إنه يقع من على مرجحته الشبك. جرامبستون، إيه اللي معلقك فوق كده؟ أنا؟ ده سؤال جميل جدا، لكن بتسأل ليه عليا؟ المهم أنت. ما دمت مغرم بألعاب الأكروبات دي روح للسيرك في المدينة، عايزك تنضم لهم بسرعة. عايز إيه بس؟ أنا محرر، إزاي تشغلني في السيرك يا فندم؟ أنا مش عايزك تشتغل معاهم، لكن عايزك تغطيلي أخبار نجمهم اللي مجنن الناس، بيقولوا عليه وحش جبار. وحش جبار؟ حاضر يا سيد فلويد، هروح لهم. مدام روبنسون بيواجه الوحوش فأنا هواجههم. لحظة من فضلك. هقول لك حاجة صغيرة، ممكن تنزلني من فضلك؟ شكرا جزيلا يا سيد فلويد. اسمعني بقى يا صديقي البغبغان، فلويد اوحالي بفكرة متوحشة جدا. هبعت وحش حقيقي روبنسون عشان يواجهه. الوحش اللي في السيرك هبعته روبنسون. هخطف الوحش الحقيقي وابعته لجزيرة البحيرات جنب القراصنة. هرعبهم بالوحش ده فيخافوا ويهربوا ويستخبوا على شاطئ روبنسون. ولما توصل سفينة الحياة العصرية هناك، ساعتها هقدر اثبت ان جزيرة البحيرات اللي عايش عليها روبنسون مش مهجورة. خطة فاشلة ومش هتنجح. لا، هتنجح المرة دي، لأن السيد فلويد هيكون هناك وهيشوف بنفسه القراصنة على الشط، وده بفضل الإعلان اللي كتبته واللي هينزل في عدد الحياة العصرية اللي جاية. ودلوقتي يلا بينا على السيرك. انت بتعمل ايه يا ونسداي؟ بخترع لك مخلوقات مخيفة علشان تواجهها وتكتب عنها قصة تخوف القراء جدا. رجعوا هنا تاني. أصلهم بيحبوا خضار روبنسون. ما حدش هنا وانا معايا القايمه. بصوا، دسته من البتنجان وعزبتين جزر وتمان بطيخات. مفيش فايدة، مش عايزين يتعلموا ان السرقة دي حرام. كفاية عليهم كده ولازم يمشوا حالا. ونسداي حصل ايه؟ دول لسه واقفين وما مشيوش. روبنسون، شد الرابعة التانية مش دي. طب ما قلتليش كده ليه من الأول؟ أنا طلبت منك قدرة مليانة أكل مستوي مش بيتحرك. أيوة كده، هو ده مكانهم. انتوا عليا أنا دلوقتي. ما تقلقش يا ونسداي، أنا هتصرف بسرعة. وانت لسه كويس؟ أنا كويس. هي كانت واقعة جامدة لكن أنا برضه كويس على أي حال. لكن هو أنتوا مين بالظبط؟ يا خبر، ونسداي فقد الذاكرة.
كويس، العرض قرب ينتهي خلاص. يا سلام على شوية حظ يجوني واتمكن من الوحش ده واخده معايا. سيداتي وسادتي، يفخر سيرك المدينة أن يقدم لكم الليلة وكل ليلة عرض مخيف ومرعب جدا محدش ممكن يصدقه. هنقدم لكم وحش شديد الوحشية على مستوى العالم كله، وحش من أكثر الوحوش ممكن يبلع الغابة الحمراء في بلعة واحدة، ولذلك بحذركم الوحش ده مزاجه بيتعكر بسهولة جدا، عشان كده بطلب منكم الالتزام وتمام الهدوء. شكرا، ودلوقتي اتفرجوا على الوحش المتوحش. انت يا اللي بتتمشى هناك في عرض مكانك، ده طريق الوحش، ابعد. هو ده الوحش؟ ده أندس صغير وهادي قوي. ايه اللي بيحصل ده؟ اوه تاكسي! لا لا، ما تسيبنيش لوحدي، خرجني. ايه اللي بيحصل ده؟ لا، ارجوك الحقوني. وادي الأندس معايا، وهخلي جزيرة البحيرات وجبة خفيفة ليه. عشان احافظ على هدوء وهخبيه هنا، ودلوقتي اجري على جزيرة البحيرات. ودنسي، انت فعلا مش فاكر اسمي ولا حتى فاكر اسم الجزيرة. دي حاجة مش ممكن تتنسي. لا لا لا، انا مش قادر اكمل قصة الاسبوع ده. هو انتوا جايبيني هنا ليه؟ هو انا المفروض اعمل ايه بالظبط؟ اوه افتكر يا ونسدي، عايزك تكتب القصة الجديدة كالعادة. قصة؟ قصة عن المغامرات المثيرة على الجزيرة عشان جريدة الحياة العصرية. كابتن باجو والسيد فلويد، أرجوك افتكر قصص الرعب اللي بتبعد بيها السياح عن الجزيرة. واضح ان ذاكرته ضاعت. لا، دي سافرت لبعيد قوي. طب والعمل ايه دلوقتي؟ لقيتها. احنا نستخدم معاها الأقنعة اللي صنعها، يمكن يفتكر حاجة. صح، فكرة ممتازة، هنلبسها يمكن تخوف ذاكرته وترجعها. اهلا بجزيرة البحيرات الجميلة ووداعا للهدوء. واضح انك محتاج تاكل اكلة جامدة. اسمع، انا هاخدك تزور القراصنة الفرنسيين الاول. تعالى هنا يا ونسداي. حاضر، انا جاي. ده شكله مضحك قوي. ايه ده؟ ها؟ مش ممكن تضحك عليا، ده انت. كويس جدا، أنا اسمي إيه بقى؟ وادي أقنعة التمساح والأسد ما قدروش يرجعوا له ذاكرته، مش عارف إيه اللي هيرجعها له. ايه رأيك في قطر الأشباح؟ ده اللي ممكن يخوفه وترجع له ذاكرته. تعالي نجرب، يلا. مفيش خضار لمدة يومين، وكل ده بسبب المساعدين اللي ما عندهمش مخ يفكروا بيه. بس دي مش غلطتنا يا كابتن، السبب في خاخ روبنسون اللي في كل حتة. وايه يعني مفيش خضار؟ لسه في عندنا كتير من اللحمة الباردة. كائنات الشاطئ يا كابتن. ما؟ استنوا خدونا معاكم. ده معاه صندوق كبير. أكيد في حاجات كتير، لو كان مع أكل يبقى ناخد منه الكمية اللي تكفينا وزيادة. استنونا، احنا كمان جعانين. كابتن، سيد بيرسي، استنوا.
انا سامع حد جاي ورايا، يا ترى ايه ده؟ الوحش وقع، مسكين. جرامبستون. ايوه، من فضلكم يا جماعه، ما شفتوش قندس هنا ولا هنا؟ يا خبر، ده خرج من القفص وشكله متضايق قوي. اسمع، خليك قندس لطيف. طيب عن اذنكم، اصله لسه ما طارش. اللوم عليك انت. اجري يا واد. جرامبستون استنانا. جدد بسرعة شوية أحسن جاي علينا. بسرعة بسرعة. أنا هديه من القدس ده لأنه أكل بنتي. اهربوا بسرعة. زيد فلويد، زيد فلويد، حضرتك ما قريتش الإعلان اللي نزل في الجريدة؟ توجه جرامبستون نجم جريدة الحياة العصرية لجزيرة البحيرات لعمل حوار مع روبنسون ساكرو. أرجوكم انتظروا حوارا مثيرا في نفس المكان. إيه؟ جرامبستون راح لجزيرة البحيرات من غير ما يستأذني؟ باكو، لازم تمنعه بأي طريقة. روبنسون لازم يفضل على الجزيرة دي لوحده، فاهم؟ بس يا أستاذ، هو فعلا سافر امبارح بالليل وزمانه وصل هناك دلوقتي. اسمع، لو كان المتطفل ده اتجرأ انه يحط رجله على شط الجزيرة حتى، فأنا هخليه يندم. يلا بينا، لسه قدامنا وقت عشان نمنع الكارثة دي. على قصر الأشباح، اتفضل. دي فسحة مخيفة وحلوة جدا. يلا اتفرج وافتكر. من هنا. كويس، احنا خلينا دوامة الوحش تتزحلق. يا ترى هيعمل ايه؟ الحقوا، ده بقى سد ونام عليه. ها؟ هي القنادس دايما تعمل كده يا صديقي القديم، وبالطريقة دي لما ينام هو نبقى احنا في امان، وكل واحد منا يرجع لمعسكره. مش ده اللي انا عايزه. لازم تروحوا على شاطئ روبنسون. قطر الأشباح ده أحلى فسحة استمتعت بيها. قول لي يا ونس، ازاي ما افتكرتش حاجة؟ لا، بس أنا استمتعت قوي. فاضل حاجة واحدة نجربها، هغني له يمكن يفتكر. تغني له؟ ما وصلتش للدرجة دي. ونس ازاي؟ ارجع. نفد بايده. ها، بتقول نروح لشاطئ روبنسون؟ انت تفكيرها غلط خالص، لان الفخاخ اللي عاملها ونسدي اخطر من الوحش بتاعك ده. يا ريتنا جبنا سيرة سفينة ذهب. يلا كلنا نهرب من هنا بسرعة. هو انتوا مين؟ يا ماما. استنى هنا، ما تهربش يا جوليت، ده بيسألنا انتوا مين. واضح انه فقد ذاكرته.
معنى كده انه مش هيفتكر مكان الفخاخ اللي قلتوا عليها، يعني تروحوا على شاطئ روبنسون من غير خوف. هاي وانا كنت نعوم. صحيح ونسدي بعيد عن طريقنا، لكن روبنسون لسه عايش على الشاطئ. بس ما دام ونسدي هنا يبقى اكيد روبنسون قريب من هنا. مش قلت لكم اهو هناك اهو. نبقى انتصرنا والشاطئ ملكنا. انا ما اعرفش الثلاثه دول، لكن واضح انهم مبسوطين جدا. اروح انا كمان اتبسط بقطر الاشباح. واخيرا خليت شاطئ روبنسون مليان بالناس. طب يا خيول واجري يا طبول، هوبا افرح وامرح وانبسط يا بيه. روبنسون مقضي عليه. جرامبستون والقراصنة على الشاطئ بتاعي دي كارثة، وبيرقصوا كمان. أنا خلاص أعصابي انهارت. ها؟ وسفينة الحياة العصرية جاية في الطريق، وونسداي مش لاقيه في أي مكان. اسمعي، راقب السفينة دي لحد ما أروح أدور على ونسداي. أنا اللي جابني هنا وحش روبنسون. ونسداي أنت فين؟ أنا هو يا روبنسون، وشفت قندس متوحش كان هيبلعني. روبنسون؟ أنت نادتني وقلت روبنسون؟ تبقى الذاكرة رجعت لك. ده صحيح، لما لقيت القندس في وشي خضني وخوفني قوي، وده اللي خلى الذاكرة ترجع تاني. وأول حاجة افتكرتها إن جرامبستون والقراصنة كانوا رايحين للشاطئ بتاعك. وفعلا هم هناك، وسفينة الحياة العصرية جاية. طب والقندس؟ ده ممكن ياكل الجزيرة كلها. شوف، احنا الأول نتخلص من تهديد القندس ده لينا، وبعد كده نتعامل مع جرامبستون والقراصنة كمان. زود الأشراع يا باجو، وأنا لسه عندي أمل إن ألحق جرامبستون قبل ما ينزل على الجزيرة المهجورة. هزودها للضعف يا فندم. القندس الوحش هيبقى قندس فار بعد ما يحاول ياكل بيه. يا قندس، بص انا جبت لك وجبه خفيفه. شفتها عجبته فعلا وبقى بيحبني كمان، وممكن تعتبره فار من الفئران البريه. سفينة الحياة العصرية قربت توصل هنا. يلا يا ونسداي، احنا خلصنا من القندس، ناقص بقى تخلصني من جرامبستون. انتوا بقى تقعدوا هنا تتشمسوا والكل هيشوفكم بسهولة، بس اوعوا تتحركوا. اهو وصل. هاي سيد فلويد، احنا هنا. بص يا سيد فلويد، انا هنا. اروح لهم احسن. بص ورايا، القراصنة واقفين هم، يعني الجزيرة مش مهجورة. خلاص مفيش فايدة، حتى لو قدرنا نبعد القراصنة بعيد عشان ما يشوفهمش السيد فلويد، برضو أنا انتهيت لأن ما عنديش قصة جديدة. ما تقلقش علشان قصتك يا روبنسون، الهامي مش هيكسفني، وأنا هبدأ في كتابتها دلوقتي حالا. تعال معايا يا قندس يا لطيف. أهلا بالقراصنة، أنا هقعد في البيت. ها، جرامبستون قال لنا على كل حاجة، وانت خلاص انكشفت يا مزور. أيوة، كل شيء هيبان حالا لما هيشوفنا فلويد. هتنتهي زي الأكلة الخفيفة، وساعتها جنينة الخضار والفاكهة هتبقى لينا. عايزين تاكلوا من خضاري. تأذوا بدول؟ اتفضلوا. بقى كل المخاطرة دي عشان بصلتين بس؟ أنا حتى ما بحبش البصل. بص كويس يا سيد فلويد، هتلاقي على شاطئ روبنسون 2 قراصنة حقيقيين. بص، وهتلاقي دليل على إن روبنسون مش عايش هنا لوحده. أخيرا هتصدقوني. جرامبستون، ازاي تتجرأ وتيجي هنا من غير إذني؟ أتمنى ما تكونش نزلت على الجزيرة. أنا جاي أقدم لك الدليل على إن روبنسون مش لوحده على الجزيرة. شايف القراصنة؟ مش عارف حصل ايه، ده انا مقعدهم هنا بنفسي، واحد انجليزي والتاني فرنساوي. قرصنة ايه بس يا جرامبستون؟ انت بتتخيل حاجات مش موجودة. كل اللي انا شايفه روبنسون وهو بيحيينا. مش معقول. حد يلحقني.
مفيش فايدة في جرامبستون. وهو هرب برضه زي كل مرة، لكن المرة دي عمل خير، خلى الوحش ده يجري وراه ويبعد عن جزيرة روبنسون. روبنسون، احنا هنا، فين قصتك الجديدة؟ خلصتها؟ اهي قصة على السريع كده. القصة جاية لك حالا يا سيد فلويد. يلا نرجع بقى على نيويورك. ياه دول كانوا قريبين جدا. ها قول لي بقى قصة النهاردة كانت عن ايه؟ عن ايه؟ انا نسيت.